السلام عليكم. بالنسبه لهاد لا فيديو هادي غادي نحاولوا نديرو تصحيح ديال هاد ليكزيرسيس على لو بيلون. نتوما كما كتشوفوا نقراو التمرين. قال لك لا سيتوياسيون patrimoniale de l'entreprise Tissan Sarl au 1er de janvier 2015 se présente comme suit. يعني انتم كما كتشوفوا عاطينا هاد المعطيات هادو على هاد لو بيلون هذا اللي غادي نصايبو. يعني لا كيستيون اللي طالب منا في هاد ليكزيرسيس هو نصايبو لو بيلون ديال لونتربريز. دونك لو بيلون كما كتشوفوا راه هو هذا. يعني عندك تكون عندنا لا بارتي اكتيف ولا بارتي ديال لو باسيف. هنا لي زيليمون ديال لاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون، تريزوري اكتيف. وهنا لو فينانسمون بيرمانون، لو باسيف سيركولون، لي تريزوري باسيف. وهنا كما كتشوفوا الا شفتوا التمرين مزيان عندنا لو كابيتال ا ديتيرميني. يعني خصنا نلقاو لو مونطون ديال لو كابيتال. دونك اخوتي غادي نحطو هنايا لي زيليمون. يعني عندنا هنا لا كونستركسيون غادي نحطوها في لاكتيف ايموبيليزي كما كتعرفوا. لا كلاس جوج كونستركسيون ونحطو لو مونطون ديالها اللي هو هذا 400,000. نمشيو للماتيريال لو ترونسبور. يعني غادي نكتبو لو ماتيريال لو ترونسبور هنايا في لاكتيف ايموبيليزي. وغادي نحطو لو مونطون. يعني عندنا اوسي موبيلي دو بيرو غادي تكون في لا كلاس جوج. غنحطو لا مونطون ديالها اللي هو 30,000. عندنا اوسي ماتيريال انفورماتيك لو مونطون ديالها هو هذا 40,000. شنو باقي عندنا؟ ماتيريال دو بيرو هو اللي غادي نحطو هنايا اللي هو 60,000. يعني وغنمشيو لي زيليمون ديال لاكتيف سيركيلون. لي زيليمون ديال لاكتيف سيركيلون غادي تكون عندنا لو ستوك دو مارشانديز اللي هو هذا ستوك دو مارشانديز. aussi غادي يكون عندنا كريونس كليون وغادي نحطو لي مونطون ديالهم. مارشانديز عندنا 500,000 وكريونس كليون غادي تكون عندنا 45,000. و تريزوري اكتيف يعني ديما تكون عندنا لا بنك ولا كيس. يعني لي زيليمون ديال لا كلاس 5 لا بنك نحطو بنك هي هادي. و اوسي كيس. يعني ساهل اخوتي شويه ديال التركيز. يعني 6,000 هنا في لاكيس وهنا في لا بنك 22,000 هي اللي غادي نحطو. هو المونطون اللي عندنا في هاد الطابلو. دونك كما كتشوفوا حنا عمرنا يعني وغادي نجمعو لو توتال ديال لاكتيف. يعني جمعت هنايا غادي تعطيني 1,203,000. وهنايا بالنسبه لو فينانسمون بيرمانون كما كتشوفوا عندنا لو كابيتال ا ديتيرميني. يعني كي غنديرو باش نلقاو هاد لو كابيتال غادي نحطو هادو هنايا. يعني غادي يكون عندنا هنايا لو كابيتال اللي تنقلبوا عليه. يعني ما غاديش ندير لو مونطون تنلقاه. وغادي تكون عندي هنايا لومبرانت. ها هي هادي لومبرانت بونكير
الخالد غادي نحطو اللي هو 300,000. عندنا هنا في الباسيف سيركيلون لو فورنيسور هي اللي غادي نديرو فور، هو هذا فورنيسور. غنحط لو مونطون ديالو اللي هو 60,000. يعني كما كتشوفوا كما كتعرفوا بالنسبه لو بيلون تيكون عندنا ديما لو توتال اكتيف تساوي لو توتال باسيف. يعني باش نلقى هاد لو كابيتال هذا، يعني لو مونطون اللي خصو يكون عندي هنايا هو هذا، نفس لو مونطون اللي غادي يخرج لي هنا هو اللي غادي نحط هنا. يعني باش نلقى لو كابيتال غادي ندير هذا ناقص هذا ناقص هذا غادي يعطيني لو مونطون ديال لو كابيتال. دونك الا درنا هذا ناقص هذا ناقص هذا غادي يعطيني بان لو كابيتال تساوي 84,300. يساوي 84,300، 843,000 هو اللي غادي يعطيني المونطون. راني ديجا حسبتو هنايا هو هذا. يعني كما كتشوفوا يعني غاد التمارين بسيط، يعني و تيكون عندنا لو بيلون دو فيرتور يعني ديال الاول. يلاه شركه يعني يلاه فتحات يعني لو بيلون ديالها الاولاني. يعني كما كتشوفوا هذا هو التصحيح ديال هاد التمرين هذا.